البطالة. هذه الكلمة انتشرت في الآونة الأخيرة بالمجتمعات المصرية والعربية، ولذلك كانت البطالة هي الشغل الشاغل لفكر المهندس منسي، حيث كيف يقوم بالمساعدة في تلك الأزمة ووضع أسس لحلها عمليا. وكان إنتاج البحث والتفكير هو صناعة وابتكار مجموعة من الماكينات الصغيرة بسعر مناسب لبداية مشاريع بسيطة وصغيرة ومتوسطة، كماكينات لحام السير المستمر للأكياس المختلفة، وماكينات تعبئة السوائل للنصف أوتوماتيك، والعديد من الماكينات الأخرى على نفس الشاكلة وتؤدي أغراض عديدة، والتي صنعها المهندس عبد السلام المنسي رئيس مجموعة شركات المهندس منسي للتغليف الحديث والصناعات الهندسية على طراز حديث وبسيط وسهل، حيث لا تكلف